تحدي روس الدجاج. خوش حكي. قبل ما نبدا شباب، لا تنسون بال like والمتابعه والصراحه نستمر ان شاء الله وياكم. راح نبدا فيديو اليوم تحدي روس الدجاج. اليوم تحدينا على 40 راس دجاج، شو اقدر اخلصهن ولا لا؟ خوش حكي. قول بسم الله الرحمن الرحيم ونلزم ابو العو نفتحها. بسم الله الرحمن الرحيم، يا الله. ولا عندك شو تسوي؟ اول شيء ابو العود تفتح هذا راسه، الحق لي الحق راسه. اكو هنا منطقه كلش حساسه، هاي هذا المخ ماله. طيب، هذا واحد مريض بيه شيء يقول لك عندك كل شيء ما يضل بيه، والله طعمه ما يطعم. بفوائد عديدة. شوف فسخة فسخة أكله. شباب خلصنا، صارت 8 2. هنا وصلنا ختام الفيديو. اذا عجبكم حطوا like. خوش حكي، bye bye.